لا والله استبعدت عدد كبير من الحجاج، حتى نواب عراقيين طردتهم. طردت نواب عراقيين. طردتهم؟ طردت نواب عراقيين. هاي ليش انطتها فيزا؟ طردت نواب عراقيين، لا طردت النواب وصدرتهم حتى فيزا هناك طردتهم. مزاج الحج مزاج يعني وين؟ تذكر منعوا القطريين كم سنة؟ تذكر عادي ترى. لا يعني يعني النواب وصلوا للسعودية ورجعوهم؟ اكو بيهم ما انطوهم اصلا فيز، واكو بيهم من هناك تم ارجاعهم. منو مثلا منو؟ شخصيات موجودة بعد. يعني شنو نواب بالدوره العراقية شنو مشكلتهم ذولا النواب؟ مزاج.